عرش سے لے کر فرش تک لامحدود درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج روحانی دنیا میں حزب البحر کا نایاب عمل لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج ہم اس کے فضائل، اس کے پڑھنے کا طریقہ اور مکمل دعائے حزب البحر کی تلاوت اس ویڈیو کے آخر میں آپ کو سنائیں گے۔ حزب البحر وفا ہونے والا وعدہ ہے، حفاظت کرنے والی ڈھال ہے، دشمنوں سے، آفات سے، جادو سے، جنات سے۔ اس دعا میں وہ اسم اعظم ہے جس سے آگ، ہوا، پانی اور جنات مسخر ہو جاتے ہیں۔ حزب البحر اللہ تعالیٰ کے جلال کی ننگی تلوار ہے۔ حزب البحر ایک لشکر ہے جو دشمن کو ایک اشارے سے تباہ کر دے۔ روحانی طاقتوں کے حصول کا مجموعہ ہے۔ جس مکان میں پڑھی جائے وہ آفات و بلیات سے محفوظ رہے، تمام حوادث سے محفوظ رہے، سیلاب سے محفوظ رہے، آگ سے محفوظ رہے۔ دعائے حزب البحر امام طریقت قطب الاقطاب حضرت شیخ سید ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ کو حضور کائنات شہنشاہ کونین رحمت دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کے دوران القاء فرمائی۔ آپ کا بحری جہاز جب طوفان میں گر گیا تو آپ نے یہ دعا پڑھی اور اشارہ کیا، طوفان ٹل گیا اور جہاز صحیح سلامت اس طوفان سے نکل گیا۔ اس لیے اس دعا کو حزب البحر کہا جاتا ہے کہ اس کا جو عمل ہے اس کا پانی پہ مکمل کنٹرول ہو جاتا ہے، اس کا آگ پہ مکمل کنٹرول ہو جاتا ہے، اس کا جنات پہ مکمل کنٹرول ہو جاتا ہے۔ دشمن کی تلوار گولی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، دشمن کا حملہ ناکام ہو جاتا ہے۔ اس کا پڑھنے کا طریقہ سننے سے پہلے تمام دوست ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اس کا پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد 10 بار سورہ یاسین اور اس کے بعد 70 بار حزب البحر کو پڑھنا ہے۔ یہ نایاب عمل ہے۔ حزب البحر اپنی اصلی صورت میں بہت ہی کم ملتی ہے، تو اس ویڈیو میں ابھی ہم آپ کو حزب البحر کی تلاوت سناتے ہیں۔ جو لوگ اس کا عمل نہیں کر سکتے وہ خالی اس کو سن لیں، تو اس کے سننے سے جس مکان میں یہ سنی جائے گی وہ آفات و بلیات، جادو و جنات سے محفوظ رہے گا۔ اس کو اگر پڑھ کر کسی میت پہ پھونک دیا جائے تو وہ تمام مضر اثرات سے محفوظ رہتی ہے۔ جانور، درندے، چرند پرند اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اس کے عمل پہ اگر دشمن حملہ کرے تو اس کے تمام ہتھیار بیکار ہو جاتے ہیں، گولہ بارود مس ہو جاتا ہے، تلوار کند ہو جاتی ہے۔ یہ بہت ہی زبردست اور نایاب عمل ہے۔ لے جناب، حاضر خدمت ہے حزب البحر کا نایاب عمل۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ یا علی یا عظیم یا حلیم یا علیم انت ربی وعلمک حسبی فنعم الرب ربی ونعم الحسب حسبی تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات
من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام، وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام، وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام، وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام. وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت، وبحر الدنيا وبحر الآخرة. وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واحفظنا فإنك خير الحافظين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا من لدنك ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة ومع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا، ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين طاسيم ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.